سلام شباب، نتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نكونوا في البارتي 3 بالنسبه للديبول ار سي. في هذا البارتي غنتكلم على سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال، وغادي نعطيكم جميع لي كا اللي كاينين عندي بالنسبه للسوليسيون. يلا خطانا كوم ان اكزومبل ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو سي في لا شارج اللي هي ار سي فوا دي يو سي على دي تي بلس يو سي ايت ايكال او. يلا لو كان الاولى يكون عندنا يسي كيتكتب على شكل ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي، يعني يكون عندنا منشور، يكون عندنا سوليسيون منشور فيه ا و الفا و بي دي كونستونت بوزيتيف. يلا دابا اول حاله غنتكلم عليها الا كان عندي سوليسيون منشور. باش نجبد هاد لي كونستونت اللي هما ا و الفا و بي غادي ندوز من جوج ديال لي زيتاب كبار. بروميير ايتاب شنو غندير؟ غنمشي ليكواسيون ديفيرونسيال وغنعوض فيها، غنتبع غير هاد الهضره اللي قلت ونطبقوها. اش كاين في هاد ليكواسيون ديفيرونسيال ما يتعوض؟ كاين عندنا يو سي وكاين عندنا لا ديريفي ديال يو سي، لان ار اي سي اي او دي كونستانت بارامتر ديال السيركوي. يلا يو سي شباب عندنا ليكسبريسيون ديالو، ولكن لا ديريفي ما عندناش. داكشي شباب اول ايطاب بالنسبه للتعويض في ليكواسيون ديفيرونسيال كنجبد لا ديريفي ديال سوليسيون. يلا نديريفيو شويه علينا. نبداو ا كونستانت جات في الضرب. الكونستانت شباب الا جات في الضرب في لا ديريفي كنخرجها، يعني كنخليها، وإلا جات في الجمع ولا الطرح كنحيدها، كيكون لا ديريفي ديالها تيكال زيرو. دابا ا كونستانت جات في الضرب خرجتها. ليكسبونونسيال نعطيكم اشنا هي القاعده ديال لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال. عندنا اكسبونونسيال اف دو اكس بريم ايتيغال اف بريم دو اكس فوا اكسبونونسيال اف دو اكس. يعني الا باغي نديريفي ليكسبونونسيال كنديريفي لانتيريور ديالو، كنديريفي الوسط ديالو وكنضربوه في راسو. يلا سيروا معايا. دابا ا كونستونت مضروبه خرجتها، عندنا اكسبونونسيال موان الفا تي بنديريفيها، غنديريفيو موان الفا تي. اش بتعطينا موان الفا، كار لا ديريفي ديال تي ايتيغال 1، لان تي هي تي بريم، تي عندنا هو اكس ديال الماط، يعني تي بريم ايتيغال 1. يعني لا ديريفي ديال لانتيريور ديال اكسبونونسيال هو موان الفا. ها هي دابا ا كونستونت مضروبه خرجتها، لا ديريفي ديال لانتيريور ديال اكسبونونسيال ايتيغال موان الفا، ها هي وغنضربوه في نفسه، زائد لا ديريفي ديال بي. لا ديريفي ديال بي ايتيغال 0 كار بي كونستونت في الجمع. واضحه شباب؟ دابا جبدنا في ليطاب الاولى عقليه. عندك بالنسبه للتعويض في ليكواسيون ديفيرونسيال فيه 4 ايطاب. ليطاب الاولى كتجبد لا ديريفي. دوزيام ايطاب غادي نمشي ليكواسيون ديفيرونسيال وغادي نعوض لا ديريفي والسوليسيون. ها ار سي فوا موان ناقصاني هنا واحد موان شباب، موان الفا ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس يو سي اللي هي ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي ايتيغال او. بروميير ايطاب كتجبد لا ديريفي. دوزيام ايطاب كتعوض السوليسيون ولا ديريفي ديالو في ليكواسيون ديفيرونسيال. تروازيام ايطاب كتفاكتوري كتعمل ب ا اكسبونونسيال موان الفا تي. شنو اللي عندنا؟ ا اكسبونونسيال موان الفا تي هنا 1 موان ار سي الفا بلس بي ايتيغال او. شباب واحد العدد ديال التلاميذ فاش كيوصل لهاد ليطاب 3 كيجي كيقول باش هاد ليكواسيون ديفيريفيا خاص ا اكسبونونسيال موان الفا تي عامل لي 1 موان ار سي الفا ايتيغال 0، بحال كيحطها صحه. دابا انا غنعطيكم غتبقاو تزيدوا هاد اللعيبه ديال 0 اكسبونونسيال موان الفا تي غادي تعفيك من هذيك الجمله، وبالعكس بحال كدير بحال كتبينها الاصل ديالها منين جات رياضيا. انا نشرحها لك، شحال لك واحد المساله ديال الرياضي باش تفهمني هاد البارتي اللي درت باش تستوعبها. دابا شباب مثلا كيك 3 اكس بلس اسمح ا اكس بلس بي ايكغيك ايتيغال 3 اكس. يلا قلت لك عطيني لا فالور ديال ا اي لا فالور ديال بي. شكون اللي مضروب عندنا في اكس هنا 3؟ شكون اللي مضروب عندنا في اكس هنا ا؟ اذا ا ايتيغال 3.
شكون اللي مضروب عندنا في إكغيك هنا؟ بي. شكون اللي مضروب عندنا هنا في إكغيك؟ ما كاينش. إذا يا شباب في هذا الطرف بي ضرب في شي عدد اللي غبرو. شكون هو العدد اللي يقدر يغبر ليا التوابيت؟ هو زيرو. يعني راه كاين عندنا ما بيناش، كاينه زيرو بلس إكغيك، إذا بي إيتيغال زيرو. إوا شباب عندنا هنا نفس البرانسيب ديال هاد ليكزومبل اللي عطيتكم، نفس البرانسيب عندنا هنايا بالنسبه لهاد ليكزومبل. شوف اش عندنا واحد لا كونستونت ها هي اللي هي ا عامل لي واحد موان ار سي الفا في اكسبونونسيال موان الفا تي بليس واحد لا كونستونت. عندنا كونستونت في الاكسبونونسيال بليس كونستونت. نورمالمون اش خاصها تعطينا كونستونت في الاكسبونونسيال بليس كونستونت. عندنا كونستونت في الاكسبونونسيال بليس كونستونت، خاصها تعطينا كونستونت في الاكسبونونسيال بليس كونستونت. ولكن اش عطاتنا غير كونستونت. اذا ليكسبونونسيال في الطرف الاخر ضرب في عدد اللي غبرو، شكون هو؟ زيرو. يعني يا شباب اسمع ليا، في تروازيام ايطاب في التعويض ديال ليكواسيون ديفيرونسيال شنو كدير؟ كتفاكتوري با اكسبونونسيال وكتجي لهاد الطرف الثاني كدير بليس زيرو فوا اكسبونونسيال مو الفا تي. هادي يا شباب هادي كتعفيك انك تقول ديك الجمله، الا درتيها كتعفيك، وبالعكس بحال كتحطها بمنطق اللي هو رياضي مش كتحطها صح. دابا شباب في التعويض ديال ليكواسيون ديفيرونسيال اون 4 ايطاب. عندنا كنجبدو بروميير ايطاب لا ديريفي، دوزيام ايطاب كنعوضو سوليسيون ولا ديريفي ديالو في ليكواسيون ديفيرونسيال، تروازيام ايطاب كنفاكتوري ب ا اكسبونونسيال موان الفا تي وكنجيو للطرف الاخر كنديرو بليس زيرو فوا اكسبونونسيال موان الفا تي. ديغنيير ايطاب شنو غادي ندير؟ عندنا هذا اللي مضروب في الاكس قلنا كيساوي زيرو، عندنا ا تبي ايتين كونستونت بوزيتيف اكثر من ذلك اكبر من صفر قطعا من صفر. يعني اش غادي يكون عندنا ا ديفيرون دو زيرو، يعني 1 موان ار سي الفا تيغال زيرو، يعني الفا تيغال 1 سور ار سي. ولا كان عندنا هذا ايتيغال زيرو غيبقى لينا بي ايتيغال او. دابا الشباب شوفوا معايا في السوليسيون فيه 3 ديال لي كونستونت، كاينه ا و الفا اي بي. دابا التعويض في ليكواسيون ديفيرونسيال شحال جبد لي كونستونت؟ جبد لي 2، جبد لي الفا اي بي. اش باقي ليا؟ بقى ليا كونستونت ا. باش نجبد كونستونت ا غنمشي دوزيام ايطاب كبيره، ليطاب الثانيه الكبيره اللي هي لي كونديسيون انيسيال. كيفاش كندير هاد لي كونديسيون انيسيال؟ كنمشي شباب للسوليسيون كنعوض تي بزيرو، ici de 0 est égal à x po 0 plus b x po 0 est égal à 1. يعني هنا كاين a plus b. غنقول لكم كيفاش تعقلوا على لي كونديسيون انيسيال، لان شباب كاين واحد العدد ديال لي زيلي بهاد لي كونديسيون انيسيال كيشدوا بالحفاظه. انا نعطيكم واحد الميثود سامبل. شوف دابا ليكواسيون ديفيرونسيال كما درنا في الباراغراف ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديال سي، الا كنا خدامين في لاشارج كتكون ليكواسيون ديفيرونسيال ايتيغال او الا كان جينيراتور، ولا ما كانش الجينيراتور ايتيغال زيرو في الديشارج. فعرفت واحد الميثود سهله. شتي يا شباب الا كانت ليكواسيون ديفيرونسيال ايتيغال او لي كونديسيون انيسيال ايتيغال زيرو. الا كانت ليكواسيون ديفيرونسيال ايتيغال زيرو لي كونديسيون انيسيال ايتيغال او. ديما الكونديسيون انيسيال باش ما تحفظهمش كدير الكونترير ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. عندك تبقى ديما تحفظ زيرو او. راه مثلا كان عندي ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لا شارج بي كتكون لا شارج كي الا كان جينيراتور او سي، الا ما كانش جينيراتور زيرو. يعني الا كانت عندنا ليكواسيون ديفيرونسيال ايتيغال او سي راه لي كونديسيون انيسيال ايتيغال كومبيان ايتيغال زيرو. وإلا كانت ليكواسيون ديفيرونسيال ايتيغال زيرو راه لي كونديسيون انيسيال ايتيغال كومبيان ايتيغال او سي. يعني يا شباب باش تعقل على لي كونديسيون انيسيال بلا ما تحفظهم ديما يا شباب دير العكس ديال المعادله التفاضليه، كونترير ديالها. دابا انا عندي ليكواسيون ديفيرونسيال كتساوي او، داكشي علاش درت في لي كونديسيون انيسيال ايتيغال زيرو، يعني بتكون ا ايتيغال موان بي و بي ديجا لقيناها هي موان. يعني يا شباب الا كان عندي سوليسيون منشور كندوز بجوج ديال لي زيتاب كبار. ليطاب الاولى كنمشي نعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال. شحال من ايطاب صغيره كندير فيها 4، كنجبد لا ديريفي كنعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال السوليسيون ولا ديريفي ديالو كنفاكتوري ب ا اكسبونونسيال موان الفا تي وكنجي للطرف الاخر كندير بليس زيرو في اكسبونونسيال موان الفا تي، كنجي نقول داكشي بين قوسين ايتيغال زيرو وكنلقى بي شحال كتساوي على حساب واش عندي في لاشارج ولا ديشارج. دابا بنمشي السوليسيون اللي كان عندي كيتكتب على الشكل ديال ا عامل لواحد موان اكسبونونسيال موان الفا تي. كيكون عندي سوليسيون مأمن فيه جوج ديال لي كونستونط ا اي الفا. هذا بسيط مقارنه بالكال الاولى اللي درنا، لان هذا غادي نديرو غير اش
تعويض في ليكواسيون ديفيرونسييل. فاش كتسمع تعويض في ليكواسيون ديفيرونسييل كنعاودونا في السينتا، ما غنحكرش عليها لانني شرحتها هنا. اش كنجبدو؟ اول حاجه غادي نجبدو لا ديريفي. شنو هي اول ايطاب في التعويض في ليكواسيون ديفيرونسييل؟ كنجبدو لا ديريفي ديال السوليسيون. يلا السوليسيون هو الاول اللي كان عندنا معمل كنشروه بيولي ا موان ا اكسبونونسيال موان الفا تي. يلا ديريفيو معايا. لا ديريفي ديال ا ايتيغال زيرو كار ا كونستونت، لان ا كونستونت في الجهات جات في الطرح مشات. موان ا ايتين كونستونت جات في الضرب غنخرجها. ها هي ليكسبونونسيال غنديريفي الوسط ديالو غيعطينا موان الفا موان مع موان بتولي بليس ونضربوه في راسو. هادي مشات، هادي خرجتها لانتيريور. هذا لانتيريور ديال ليكسبونونسيال بيعطينا موان الفا موان موان بيبقى بليس وبنضربو في راسو. من بعد اش غنديرو؟ غنمشيو ليكواسيون ديفيرونسيال غادي نعوضو السوليسيون. ها هو يو سي، ها هو حطيتو منشور ولا ديريفي. ها هي من بعد لي زيتاب الثالثه غادي نديرو غنفاكتوريو ب ا اكسبونونسيال موان الفا تي. غيبقى عندي ار سي الفا موان 1 بلس ا ايتيغال او، وقلنا كنجيو لهاد الطرف وكنكتبو صفر في اكسبون موان الفا تي. عاد عندنا ا ديفيرون دو زيرو، يعني بيبقى عندي 1 موان ار سي الفا ايتيغال زيرو. الور الفا ايتيغال 1 سور ار سي، بتبقى ا ايتيغال او. شحال متابيته؟ شحال كونستونت عندي؟ دو كونستونت الفا اي ا، جبدتهم بالتعويض في ليكواسيون ديفيرونسيال. دابا شباب بلا كثر الهضره، ما كاين لا سوليسيون منشور لا سوليسيون معمل. هاد الهضره اللي غنقول دابا في ار سي كتطبق على اف ان ونفس الخدمه. فاش غنوصل الكور ديال ار سي راه احتمال انني الباراغراف ديال السوليسيون نقزها ونقول لكم راه بحال الخدمه بحال الميثود ديال السوليسيون بالنسبه لديبول ار سي. يعني شوف في الديبول ار سي اولا حتى الديبول ار ان تعطيك واحد السوليسيون فيه دي كونستونت، قال لك ديتيرميني دوك لي كونستونت ديال داك السوليسيون. اش كدير؟ اول حاجه كتبدا باليطاب ديال التعويض في ليكواسيون ديفيرونسيال. جبدتي لي كونستونت كاملين بالتعويض في ليكواسيون ديفيرونسيال تبارك الله مزيان سالينا. باقا خاصك شي كونستونت، سير لي كونديسيون انيسيال. نتمنى تكون الفكره وليدي وصلت. نمشيو غنمشي الديرنيير كا بالنسبه للسوليسيون هو نفيريفيو السوليسيون. اسمعني 3 ما غنجبدو لا لي كونستونت لا والو لا حتى شي حاجه. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. مثلا عندي هذه ليكواسيون ديفيرونسيال في ليكزيرسيس عندي، كيجي كيقول لك اودي فيريفي ليا بلي هذا راه سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني السوليسيون كيعطيه لك مقعد لي كونستونت معوضين هما هادوك، كيقول لك غير فيريفي ليا. باش تفهم الميثود ديال الخدمه انا نشرحها لك باش تستوعبها. غناخذ لك واحد ليكواسيون في الماط. عندنا واحد ليكواسيون ديال 3x au carré plus x moins 4 égale 0. كاين فرق بين هاد جوج لي كيستيون اللي غنقول لك دابا. الا قلت لك عطيني السوليسيون ديال هاد ليكواسيون، بغيت كالكيلي دالتا وبغيت تلقى لي سوليسيون، ولكن الا قلت لك فيريفي ليا كو x égale 1 راه سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. الا قلت لك فيريفي ليا x égale 1 راه سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. يعني راه سوليسيون، هو راه سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. ولكن كيفاش غنفيريفيو؟ غنجيو نحسبوا هاد الطرف ونلقاو في الاخر ايتيغال 0. يعني غنقولوا 3 فوان 1 او كاري ايتيغال 3 بلس 1 ايتيغال 4 موان 4 ايتيغال 0. ايوا شباب عندنا نفس البرانسيب. دابا عطيتك هاد السوليسيون قلت لك فيريفيه ليا بلي هو راه سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. شنو غدير؟ غنجيو شباب نحسبوا هاد الطرف حنا نسامبليفيو نبسطو ونلقاو ايتيغال او. يلا اول حاجه شباب غادي نجبد لا ديريفي ديال او سي. باش نجبد لا ديريفي نحاول نشرح هادي بتولي او موان او اكسبون موان تي سور ار سي. يلا ديروا في معايا لا ديريفي ديال او ايتيغال 0 لانها كونستونت جات في الطرح، موان او كونستونت جات في الضرب غنخرجها. غنديري في الوسط ديال ليكسبون. شوف اللي كيخربقوا لا ديريفي ديال لانتيريور ديال ليكسبونونسيال ديال الوسط ديال ليكسبونونسيال نعطيك واحد الطريقه. حيد التي لان التي بريم هي واحد، داكشي اللي غيبقى هو لا ديريفي. يعني غيكون عندنا موان 1 سور ار سي، موان مع موان غيعطينا بليس. هنا غيكون او على ار سي نضربوه في نفسه. دابا شوف معايا في ليكواسيون ديفيرونسيال. ها ار سي ها لا ديريفي شتيها، ها السوليسيون اللي بينا نفيريفيو حطيتهم منشور. ما كتبتش يساوي او، ما كتبتش ايتيغال او. انا غادي نبسط هادشي وغنلقاه ايتيغال او. شوف معايا الله يرضي عليك ار سي. بغيت نمشي مع ار سي
واش غيبقى هنا؟ غيبقى ليا او فوا اكسبونونسيال موان تي سور ار سي، وغيبقى ليا موان او فوا اكسبونونسيال موان تي اكسبونونسيال موان تي سور ار سي تيكال كومبيان؟ تيكال زيرو. يعني اش غتبقى ليا؟ تيكال او. دابا الله يحفظك، بالنسبه بارتي 3 ديال دي بول ار سي عطيتك جميع الحالات ديال السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. الا كنتي كتعامل بلا ما نقولوا لا منشور لا معمل، الا كنتي كتعامل مع سوليسيون فيه دي كونستانت، كتمشي ليطاب الاولى كدير اش؟ تعويض في ليكواسيون ديفيرونسيال. جبدت لك الثوابت كاملين مزيان، ما جبدتهمش ليك كتمشي لي كونديسيون انيسيال. الحاجه الاخرى، الا باغي تفيريفي واحد السوليسيون اش كدير؟ كتمشي تعوض الطرف الاول ديال ليكواسيون ديفيرونسيال وتحاول تبسطو باش تلقاه كيساوي لك الطرف الثاني ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. يلا تهلاو في راسكم، تنشوفكم ان شاء الله في البارتي رقم 4 من الدرس.